المتعة واللذة اللي بتجيلك من تمرينة الجيم دي لوحدها كافية انها تخليك تلتزم بانك تروح الجيم. دي مش افورة مني ولا افورة من اي حد بيروح الجيم، دي حاجات طبيعية بتحصل في جسمك بشكل علمي ومنطقي. طريق هرمون مهم جدا اسمه الاندورفين، ده هرمون بيفرز في جسمك بعد التمرينة التقيلة اللي انت بتاخدها، فتقطيع الياف بقى واوزان عالية او مجهود عضلي جامد عشان تسكن الالم وتحسسك بالسعادة. ده اصلا واحد من هرمونات السعادة في جسمك، وبيفرز في جسمك بعد المجهود العضلي الجامد اللي انت بتعمله في الجيم، تحس بس بالسعاده. ما تستغربش ان ليه ناس بتنبسط بعد ما يخش يفرهد نفسه جوه في الجيم. ده انت مذوخي ولا دي ثديه منك، انت طبيعي. This ain't you, bro. This ain't you. You weren't born like this. You won't die, and if you do die, you won't care. في الفيديو ده جايين نتكلم على كل ما يخص الجيم من وجهة نظري وتجربتي الشخصية، ولهذا السبب لازم اوضح لك عنوان الفيديو قبل ما تكمل الفيديو. نصايح جيماوي فاشل. يعني باختصار يا معلم انا جاي اقول لك التجربة اللي انا خضتها في الجيم، الخص لك كده 3 4 سنين من تجربة الجيم دي عامة. هنستفيد في الفيديو ده من الاخر بالنصايح وبالاخطاء اللي انا عملتها عشان تحاول تتجنبها والموضوع يبقى اسهل معاك. والفيديو ده مش لكابتن واحد جيماوي بقى له 3 سنين 4 سنين خبرة وبتاع والجو ده، لا خالص. ده لواحد يا اما لسه بيفكر في حوار انه ينزل يتمرن في الجيم، مبتدئ لسه بادئ ومش عارف يعمل ايه. الاخطاء اللي انا عديت بيها مش عايزك تعدي بيها. ده اصلا اساس الفيديوهات اللي احنا بنعملها، التجربه الشخصيه. فاعمل لايك شير سبسكرايب ويلا نبدا في الفيديو. مبدئيا يا معلم التمارين في الجيم بيتقسموا ل3 انواع من التمارين ومعروفين، يا اما تتمرن كل يوم عضله، يا اما تتمرن بوش بول ليج، يا اما تتمرن ارنولد سبليت. دول ال3 المعروفين اللي احنا عارفينهم وكل الناس ماشيه عليهم. لو انت بتتمرن كل يوم عضله فده مفيده جدا بالنسبه لك لو انت اول مره تنزل الجيم، او لو انت لسه مبتدئ في الجيم هتفيدك جدا. وهتبدا تمرن عضلاتك بقى على المقاومه، وان انت بتعمل لها مقاومه كل يوم وبتعمل ضغط على العضله، والعضله تقدر تكبر وتستفاد واحده واحده مع نفسها. ما تضغطش عليها جامد بتمارين سوبر ست او بتمارين بوش بول ليج تبقى بتتمرن اكتر من عضله في اليوم. لسه مبتدئ اصلا في موضوع ايه، عارف كانك بتبني مبنى كده، لسه بتحط الاساس الطوب اللي في الاول كده. تعود العضله ان في ضغط بيتحط عليها كل يوم. برده مفيده لو انت فاضي كل يوم انت تروح الجيم 6 ايام في الاسبوع، كل يوم عضله، تدي كل عضله حقها، فالموضوع تمام معاك. ولكن طبعا كل تمرينه وليها مشاكلها، فالتمرينه ديت مش هتنفعك لو انت معدي السنه او سنه ونص بتروح الجيم وملتزم. يعني هنا خلاص هتبدا بقى ان انت ايه، يعني مبقاش تحس ان في تطور، مفيش اي حاجه، او ممكن يبقى في تطور عادي. يعني انا بقول لك برده اللي حصل معايا بالنسبه لي بعد فتره من تمرينه كل يوم عضله هتحس مبقاش في تطور. في الحاله دي انت لازم اصلا بعد الفتره دي تبدا تحط ضغط اعلى على العضله عشان يبدا بقى ان هي تكبر اكتر. بتبدا تمرن العضله مرتين في الاسبوع. ثانيه يا صاحبي، انا بنقل لك هنا تجربتي الشخصيه اللي ممكن تنفع معاك وممكن ما تنفعش معاك، عشان بس لو واحد خبير في الجيم مدرب بتاع كلامك على راسي يا باشا. قول لي في الكومنتات مفيش مشكله لو انا قلت اي حاجه غلط، بس انا بقول الحاجات اللي انا جربتها بس. يا عم جو، يعني انا دلوقتي قعدت السنه الاولانيه ولا السنه ونص الاولانيين بتمرن كل يوم عضله عادي جدا. بعد كده انا كيوسف بدات اخش ان انا اتمرن تمارين سوبر ست مع كل يوم عضله، تمارين سوبر ست اكتر. بعد كده حولت على طول دخلت بوش بول ليج، بقيت اتمرن العضله كل مرتين في الاسبوع. هيظهر عندك هنا على الشاشه او يعني عامه هيظهر قدامك دلوقتي التمارين اللي انا كنت بتمرنها، تمارين كل يوم عضله اللي انا كنت بتمرنها، ودي التمارين اللي انا كنت بحطها. وطبعا الموضوع بقى له فتره طويله يعني، فاوزاني على الله حكايتها خالص يعني، وحتى دلوقتي والله اوزاني مش اعلى حاجه يعني، بس زي ما بنحاول. فخد التمرين سكرين، حابب انت تجربها مفيش مشكله، حابب توريها للكوتش بتاعك لو انت تبع ماشي تبع كوتش مفيش مشكله. في الاول وفي الاخر بقول لك الحاجه اللي انا جربتها. خش على تاني حاجه وهي البوش بول ليج، واللي اكتر ناس بتلعبها هي التمرينه دي. مفيده جدا وماشي بيها لحد دلوقتي، فرقت معايا في شكل العضله وفي التضخم العضلي بشكل كبير، فرقت معايا في التطور عامه. اتطورت في الجيم بعد تمرينه البوش بول ليج، اوزاني نفسها بدات تعلى مع التمارينه دي. طبعا في يعني نقطه شائكه عند ناس كتير جدا في موضوع البوش بول ليج ده، يقول لك ايه يا معلم البوش بول ليج انا بحس ان انا مش بدي العضله القدر الكافي من التمرين ليها، مش بديها حقها من الاخر. يعني بتمرن مثلا العضله دي 3 تمارين 4 تمارين بالكتير قوي، بحس ان انا استفدت. يعني مش زي تمرين مثلا لما بمرنها لوحدها كده بحس ان انا اديتها حقها. طيب تعالى افسر لك بس عشان انت بتديها حقها وزياده بس انت مش واخد بالك. اولا انت بتحس ان انت مدي مثلا عضله البنج او يوم الدراع، خلينا نقول ان انت بتتمرن النهارده يوم دراع، بتحس ان انت اديت العضله حقها لانك انت بتتمرن باي وتراي وكتف، فانت بتلاقي دراعك البامب فيه بص لاعلى مستوياته، العضله قد كده. قول بص يا معلم انا مدي التمرينه حقها 100%.
تيجي بقى في تمرينة البوش بول ليج، انت بتتمرن مثلا النهارده بنج ومعاها تراي، التراي بنفس الضخامه اللي كانت موجوده فيها في يوم الدراع. بنج يعني بنج قريب لانك انت بتتمرن مثلا 3 تمارين، فاهمني؟ يعني انت مش بتلاقي دراعك مثلا بنفس الشكل اللي بتاع يوم الدراع. ونفس الفكره لو انت بتلعب النهارده بول، تلاقي الباي مش نفس الحجم. الفكره في البامب، ما هو انت يوم مرن عضله واحده اكتر من تمرينه، فالبامب فيها هيبقى عالي قوي، تحس ان انت استفدت واديت افاده كبيره للعضله. لكن لا، هو الفكره بس في البامب ان هو وصل لها دم كتير مش اكتر. فانت في البوش بول ليج اصلا بتمرن العضله مرتين مش مره واحده. يعني انت بدل ما كنت تمرنها مره واحده وتقعد وراها 5 ايام ولا 6 ايام مع اليوم اللي انت بتريح فيه عشان تمرنها تاني، مرنتها مرتين، عملت عليها الضغط مرتين، يعني استفادت مرتين. ما تتوهمش بشكل البامب اللي بتلاقيه في تمرين كل يوم عضله دم، ما تتوهمش بيه. لا، البوش بول ليج افيد ليك، ولكن افيد ليك امتى؟ بعد ما تقعد فتره في الجيم. يعني مش اول ما تروح تتمرن بوش بول ليج، لا، اتمرن كل يوم عضله عادي. يعني الناس المبتدئه ما تخشش تتمرن لي بوش بول ليج، اقعد عدي سنه مثلا ولا حاجه تكون انت في قادر ان انت تخش وتعمل ضغط عالي اكبر على العضله. وبرده هتظهر قدامك دلوقتي التمرينه بتاعتي، ولكن انا تمرينتي مختلفه شويه، انا بتمرنها اماميات خلفيات رجل، اللي هو بلعب كل العضلات الاماميه في يوم وكل العضلات الخلفيه في يوم. يعني مثلا لما باجي العب مش بلعب بوش، لما بلعب مثلا يوم البنج باخد معاك كتف وباي، مش باخد تراي. يوم الباي بول مش بوش، وبرده في يوم البول بلعب معاها الظهر وبلعب معاها التراي اللي هي اصلا بوش. واخد الفكره؟ فيعني التمرين اللي قدامك دلوقتي ممكن تاخدها وتتمرنها، ودي بتمرن بيها لحد دلوقتي عادي. برده ممكن تعرضها على الكابتن بتاعك، وممكن برده ان انت تتمرن تمرينه تبع تشكيله الكابتن بتاعك عادي، مفيش مشكله خالص. بس دي انا مجربها وفيها التمارين الاساسيه اللي يعني ما بتستغناش عنها في اي تشكيله. طيب نيجي بقى للارنولد سبليت. مبدئيا انا ما جربتش ارنولد سبليت، بس ممكن اعمل فيديو يعني اجرب ارنولد مثلا تمرينه شهر مثلا واعمل لك فيديو عنها عادي، مفيش مشكله. بس انا ما جربتهاش، ولكن انا سالت كتير في حوار تمرينه ارنولد دي، وهل هي مفيده ان انا اجربها ولا لا. تمرينه ارنولد سبليت يعني ارنولد كان بيلعبها وهو في عزه، يعني هو كان جامد قوي وبيشيل اوزان وبيعمل وبتاع، فتمرينه محتاجه منك مجهود كبير. يعني التمرينه عباره اصلا عن انت بتلعب اول يوم بنج وظهر، اكبر عضلتين في الجسم، فانت محتاج تشد جامد قوي في التمرينه دي، مجهود عضلي كبير في اول يوم. دي كانت واحده من المشاكل بتاعتها لما اتكلمت مع واحد صاحبي اللي هو بظبط معاه التمارين وكده، ان هو ما بيحبش التمرينه دي لان هو بيضطر يعمل مجهود عالي جدا على عضلتين كبار. فليه يعملها؟ ما يتمرن عضله كبيره مع عضله صغيره زي التراي او الباي ايا كان، ويوم تاني عضله كبيره مع عضلات تانيه صغيره. يعمل المجهود ده كله على العضلتين الكبار، يعني مش محتاج الموضوع ده كله. تاني حاجه في مشاكلها التغذيه. بص عامه خلي في بالك بس نقطه التغذيه دي، اللعبه كلها محتاجه تغذيه، سواء بتتمرن بقى كل يوم عضله بوش بول ليج ارنولد ايا كان، اللعبه كلها محتاجه تغذيه، فلازم تتغذى كويس. دي قاعده في الاول وفي الاساس. يعني بس تمرينة ارنولد هي بتحتاج منك ان انت تتغذى جامد، تبقى متغذي كويس، تبقى ظابط دنيتك من ناحيه الاكل ومن ناحيه السعرات اللي انت بتدخلها والحاجات دي كلها. ولكن يعني انا وانت ومعظمنا على الله يعني في الحوار ده، فعشان كده مش بنرجح ارنولد قوي. ولكن نيجي معاك برضو بالمميزات. وصاحبي اللي كان مجربها ومجرد ارنولد وقال لي ان هي كويسه جدا، قال ان هي فرقت معاه في تطور في الاوزان وتطور في شكل العضلات. يعني شكل البنج عنده اتطور، شكل الظهر عنده اتطور، رغم ان هو كان في البوش بول ليج كان بيلاحظ ان مفيش تطور في البنج عنده خالص. فهو شايف ان هي فرقت معاه في شكل العضله وفي الاوزان بتاعته. ولكن كل حاجه لها ايجابياتها وسلبياتها، تاخد الايجابيات هتاخد معاها برده السلبيات. هتتمرن ارنولد فانت محتاج تكون يعني بقالك سنين كتير اصلا بتتمرن، تقدر تشيل اوزان عاليه وهتستحمل ان انت تعمل مجهود كبير ومظبط اكلك كويس. ولكن عشان ما نحكمش بس حكم سطحي ومن كلام الناس، انا برده لسه ما جربتهاش، ولكن جايب لك تمرينة ارنولد صاحبي هو كان مجربها ومشيت معاه تمام زي الفل، فهحسبها لك برده هنا قدامك في الفيديو، تقدر تاخدها عادي مفيش مشكله. بس عامه برده يا صاحبي عشان تبقى عارف، وده مبدا انا واخده، يعني جرب، مفيش مشكله ان انت تجرب. حتى لو انت تغذيتك مش احسن حاجه والدنيا برده على قدها، عادي جرب التمرينه، ممكن تلاقي التمرينه فرقت معاك، ممكن انت عادي تقدر تعمل مجهود جامد في التمارين فتفرق معاك. انا نفسي هجربها، ممكن ابقى اجربها واعمل عنها فيديو. يعني ما تحطش النقطه دي برده في دماغك ان هي تعيقك عن ان انت تجرب اي حاجه، لا عادي جرب مش هتخسر اي حاجه. But where do you go to? You wake up on a morning, it's cold, it's wet, it's dark, you've got no cartilage in your knee, you've got shitty shorts, whatever it is that's the issue today. Keep talking. You've got these problems, right? I need you to keep talking about what you were just saying. It's warm on the couch. That's Your it. missus says stay in bed. That's it. It's comfy. That's it's cozy. That's You've got it. work later on. You had an argument last night. You're That's slightly it. hungover. I know everybody ain't going to do what I'm going to do. It's so easy to be great nowadays, my friend, because most people are weak. Most people don't want to go to that extra mile. Most people don't want to find that extra because it sucks.
It's miserable. It's lonely. خش بقى في الجد عشان اللي فات ده كان كوم واللي جاي كوم تاني. خش بقى في النصايح والاخطاء اللي انا كنت بعملها، ويا ريت تشاركني كده في الكومنتات. يعني لو انت شايف ان في حاجه انا هقولها لك من الحاجات ديت والله انت جربتها ما جربتهاش، ادينا رايك في الكومنتات. رقم 1 التسخين كويس جدا. ابوس ايدك سخن كويس قبل ما تتمرن، بالله عليك سخن كويس قبل ما تتمرن. هتلاحظ ان تتمرن تمرين بنج هتلاقي كتفك بيوجعك، لو بتتمرن في الظهر هتلاقي دراعاتك بتوجعك، لو بتتمرن اي تمرينه هتلاقي مفاصلك بتوجعك، معرض بشكل كبير جدا ان انت تتصاب. فليه؟ سخن بالله عليك. تستخدم الحبل ده هيساعدك جدا انت في التسخين. ممكن تستخدمه وتعلقه على اي حاجه وتبدا تستخدم تسخين جانبي بايدك كده والدراع التاني، وممكن تعمل الطرف في رجلك والطرف التاني في ايدك وتلعب كده تسخين برضو. ده هيفيدك جدا مع ان انت تجيب دمبلين خفاف كده وتبدا تلعب برفرفه امامي جانبي شويه باي، تجيب بار اقل حاجه خالص. اول تمرينه في التمارين اللي تلعبها خليها تمرينه بوزن خفيف وتعملها تمرينه ما تتحسبش ضمن الدفعات بتاعتك كتسخين. تاني حاجه التمارين في الجيم مش قرآن، في تمارين بينفع معاها الجهاز وفي تمارين بينفع معاها الدمبل. مش لازم تلعب كله اجهزه ومش لازم تلعب كله دنابل، يعني عادي. اهم حاجه يبقى مدى حركي كويس، تكنيك كويس، واوزان كويسه. مثلا عندك الجهاز ده جهاز فجران. كلام في الجهاز ده حرفيا على وجع قلب بجد، اختراع. ده انا الجهاز ده بالنسبه لي انا اتوهمت لما اتمرنت على الجهاز ده. في المدى الحركي جامد، امان، وان انت تقدر بدل البار، بدل ما كان البار هيقع عليك، لا تقدر تريح لما تبقى انت مش قادر تشيل، تقدر تريح عادي في سندات والدنيا امان. تشيل اوزان وتعلي الاوزان بتاعتك عادي جدا. الجهاز ده يا جماعه اكتشاف. لو انت عندك الجهاز ده في الجيم فانت محظوظ، لازم تتمرن عليه وتثبته معاك في التمرينه. العكس بقى لو انت بتلعب بنج عالي فانا بشوف ان الدمبل احسن. دي الفكره بتاعت النقطه بتاعتنا كلها، ان هي مش قاعده، اللي بيجيب معاك احسن هو ده اللي تتمرنه. رقم 3 ابوس ايدك سجل اوزانك. اصلا انت لازم تعمل الحوار ده بجد، ان انت الاوزان انت بتوصل لها لازم تسجلها، عشان مش كل مره تيجي بقى ايه. يعني انا واحد مثلا بنسى كتير، مش كل شويه تيجي تقعد تقول انا هتمرن ايه، طب ما اتمرن بال10، اتمرن بال5، من 15، مش عارف ايه اللي هو الوزن اللي انت فاكره وخلاص. لا، كل ما تكسر وزن سجله معاك، هيبقى اسهل بالنسبه لك ان انت ما تتمرنش تمرينه ملهاش لازمه. ودي النقطه اللي بعدها اللي انا جاي لك عليها، اللي انت بتدرج في الاوزان. لما انت تيجي تدرج في الاوزان فانت يعني انت ايه، في تمرينتين بيضيعوا منك كده انت مش واخد بالك منهم. مثال تمرين بايسبس بتلعبها بوزن 15، بدات اول تمرينه 10، ثاني تمرينه 12.5، ثالث تمرينه 15. دي اللي انت استفدت بيها، ودي معلومه اظن بقت شائعه جدا وكل الناس عارفاها. صاحبي العضله مش فاهمه انت شايل وزن 15 ولا 20 ولا مش فاهمه الكلام ده كله، ولا فاهمه ان انت بتلعب بدمبل ولا بتلعب على جهاز، ولا فاهمه انت بتعمل كام عده. عضله فاهمه ان انت بتوصل لمرحله بتبقى فيها فيلير، هي مش قادره خلاص ان هي تشيل اي حاجه من الضغط اللي فيها، المقاومه اللي انت تعملها عليها عاليه جدا. هي دي العضله بتفهم الكلام ده. اعلى وزن ليك بتلعب بيه 3 دفعه، ان شاء الله تجيب فيهم 7 بس توصل للفيلير. ده الهدف بتاعك، ان انا اوصل للفيلير. النقطه اللي بعدها مش عيب خالص ان انت تاخد راحه بين التمارين، والله ما عيب. يعني استريح، خد نفس، يعني ما فيهاش مشكله. راحتك ما بين تمرينه وتمرينه عادي جدا يوصل ل3 و4 دقائق وممكن 5 دقائق، مفيش مشكله. لو انت بتلعب تمرينه دراع ودراع برده ما فيش مشكله ان انت تريح ما بين الدراع والتاني، لان بالعقل كده يا صاحبي حطيت مجهودك كله في الدراع اليمين وعملت 10 عدات، انت خلاص مجهودك خلص. ما هو ما دراع واحده بس، ما ده المجهود اللي جوه ده خلص على دراع واحده. تعمل على الدراع الثانيه مش تبقى بنفس المجهود، فالعضله مش هتستفاد نفس الاستفاده. انت بتعمل ايه؟ مفيش توازن. فلا، اقف وخد نفسك دقيقه كده ولا حاجه وبعد كده خش الدراع الثاني. النقطه اللي بعدها اهم مشروب تشربه هو الميه، مش محتاج اكتر من كده، ميه بس. ناس بقى بتجيب حبوب شيا وتحطها عليها، تمام مفيش مشكله. ناس ثانيه بتاخد بنجر، مش عارف ليه بتجيب بنجر. فكره بقى البنكرياس بيفرز انسولين، فالانسولين ده يودي الجلوكوز يدخله العضله فالعضله تكبر. انا مش فاهم الصراحه الموضوع ده، يعني سمعت كلام من الناس كده بس مش فاهم الموضوع ده. بس عامه الميه لوحدها كافيه جدا ومفيده ليك جدا في التمرين. ونيجي للنقطه اللي بعدها، وتمرينه الرجل مهمه جدا وما ينفعش تفوتها. مش هنلغي كتير في الحته دي عشان كلنا عارفين كده، ولكن ما بنعملش كده في اغلب الاحيان. تمرينه الرجل هي بتمثل نص جسمك يا معلم، ولا كونك بتروح حجز كوره او عامه بتتمرن كوره ده يمنعك ان انت تروح ان انت تتمرن تمرينه الجيم. لا، روح واتمرن رجل يا معلم. واصلا انها مفيده جدا جدا في هرمون التستوستيرون اللي هو اصلا بيساعد في نمو العضلات بتاعتك. لو جينا بقى ناحيه الاكل، فانا كيوسف اللي بعمله ان انا كارب وقهوه قبل التمرين، بعد التمرين بروتين ومعاه شويه كارب. مش منظم اي حاجه ومش ماشي تبع دكتور تغذيه، انا بقول على حسب احتياجاتي الماديه. واخيرا وليس اخيرا، احسن ريكفري في الدنيا هو دش ساقع بعد التمرين. بص يا معلم، عامه بس الميه عشان تبقى فاهم، يعني الدش السخن بيساعد على الريلاكسيشن، العضله انها تستريح. الدش الساقع بيشد العضلات، ده في العموم. يعني مثلا لو هو انت ما اتمرنتش، انت خدت دش ساقع فده بيفوقك فتلاقي عضلاتك بتشد وكده. بس بعد التمرين ده مهم جدا
ريكفري، ان العضله ترجع تستعيد وتبدا تنمو بسرعه، ده مفيد جدا ليها. فعشان كده مثلا ممكن لو انت عضله عندك شدت تعمل تحط تلج، يقول لك حط تلج عليها، فبدل ما نحط تلج او بدل ما انت تقعد في حوض تلج زي الناس مثلا اللي بتجيب جراكن وتملاها ميه وتحط فيها تلج وتقعد فيها، ده جامد جدا طبعا. لو تقدر تعمل كده في الجو اللي احنا فيه ده اعملها. لو تقدر اصلا تاخد دش ساقع في الجو اللي احنا فيه خد دش ساقع. انا عامه ما بعرفش اعملها، انا باخد دش سخن عادي، بس الاحق والصح يتقال دش ساقع احسن ريكفري ممكن تعمله. على ذكر الريكفري، فالمهم برضو في الريكفري النوم ده اكتر ريكفري انت بتعمله في حياتك غير اي حاجه. 8 ساعات بتعمل ريكفري جوه جسمك. نام كويس، نام كويس يا معلم. بس يا باشا دي كانت كل خلاصه تجربتي الشخصيه مع حوار الجيم. اتمنى ان انا اكون قلت لك كل المعلومات اللي انا يعني استفدتها والاخطاء اللي انا عملتها وشاركتها لك في الفيديو ده. لو عجبك الفيديو ما تنساش تدعمنا بلايك سبسكرايب شير، يعني فعل الجرس اول ما انزلها. واسمع على كده كان الفيديو بتاعنا. اشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.